بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. الحكمة من حجب الملائكة فلا نراهم من وجهين: أولا أن يكون إيماننا بهم إيمانا بالغيب، والإيمان بالغيب هو الذي يمدح عليه الإنسان وينفعه. ثانيا لئلا ننزعج، وخاصة صغار العقول، لو كنا نرى الملائكة معنا عن اليمين وعن الشمال، ويحضرون الدروس ويجلسون على أبواب المساجد يوم الجمعة وما أشبه ذلك. لهذا كان من الحكمة أن يحجبهم الله عنا. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يرو قبابدو تنكيستي وانتي وليف دبنو حكمة ربين كينا ملايكا أكنون أرجني نرى هجبيف مالكا جلو. ربنا كجلو: وله من في السماوات والأرض. إسافي وانتي سماوات كيس تجرو في وانتي أرضي كيس تجرو الليت إساتي. ومن عنده وروني إسابير جرا ملايكو تبانا لا يستكبرون عن عبادته، عبادة إسات الراهن بونني، ولا يستحسرون أكسم أما اللي هنفتني ودوبا جدني والرب سانا جد هند لغني. ملايكو تكنا إكما ربين كينا نرى حج بيف أكنون أرجني وانت إسان قريف ولا ما فيجا. تكفى إيماني كينا أكا إيمان غيبات وان هم بين وان أرقاهن جرتي كاغرتي ربين قرآن كيست اللي دبتين نبيجين حديث كيست دبتتي أمنوا أكا تأوفي. إيمان غيبا كان أمني أغرتي رتي فارفمو كان ما فيدو اللي وان أرقى نمني هندنوهن أمانا، لكن بكين مؤمنتوني أدى اتباها مالني إيمان غيبيتي وان أغرتي مرة فقو جرتي أمانو كنان مؤمنتوني أدبها جتا. لما فا أكنو تهرف النيفي أكنو تأمو هنجين كم نيفي، خاصة نمني نغرتي أقل نساء تكا يجولين دائما نمني نغرتي غردان يرو مرا ملايكا وفبرت أرق بتا في مرقت أكسما حلقاتا علمي لا يوكان دروسا رفني يونما برت التان yoo ammoo guyyaa jum'aa balballiin masaajidaa irra ta'an namni hin sodaata, hirrifataa. kanaaf jecha akka nuti hirrifanneef jecha rabbiin malaayikaa yeroo hunda nu biraa hin dhabamne, kan dalagaan teenna barreessan, kanu eegan, ka rabbiin agartee bitaa mirga keennatti waan nu jennu waan nu dubbannu barreessan hunda isaaniitu akka nun argine rabbiin nurraa wanni hajjabeef kanaafi jecha. odoo kuni tahuu baate hedduun namni agartee hin cinqamaa, hin miidhamaa cinqarraa jechuudha. sababa kanaaf jecha rakkoo adda addaa keessa seenuu danda'a waan ta'eef rabbiin keenna hikmaa isaatiin isaan akka nun argine taasisee yeroo hunda ammoo isaanii waliin nu jiraachisee faaruun ka rabbii keennaati. warra agartanii غيبة إيمان غيبة كانت وان ربي نغرتي دبتي وان قرآن دبتي وان رسول دبتي وان إجان أرجنتي أماني ربي نغرتي إسان فارس سر ربي إنه تاسسو درسي يرأى كان رتي قولمنا هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.